هذه غير كيفاش غير مدوا ليكسبرسيون صافي قالوا لك هاد سيغما ديال اف اي هي اف 1 اف 2 اف 3 صافي هادشي يعني المهم سي نورمال غنبين لكم داك السيغما شنو كتساوي وصافي صافي لا soit f1 f2 jusqu'à fn des sous-espaces vectoriels d'un cas espace vectoriel de E. واخا دابا f1 f2 jusqu'à fn ce sont quoi? Ce sont des sous-espaces vectoriels d'un espace vectoriel E. On dit que la somme est directe. هذه est directe. وقتاش quel que soit U1, U2 jusqu'à UN appartenant à F1 fois F2 زعما هاد l'élément هاد fois يعني le produit cartésien هاد U1 appartenant à F1 U2 appartenant à F2 وهي غادا U1 زائد U2 زائد U3 زائد U4 زائد حتى UN égale E يعني شنو implique هنا كنقولوا لا سوم اي ديريكت ملي كتكون لي سوم ديال يو ان الا درنا لي سوم ديال يو ان ايكالا 0 او يعني يو ان كتساوي يو 2 كتساوي يو 3 كتساوي يو ان كتساوي 0 او ملي كتكون ديريكت كنوطيوها بحال هكا كنديروا هاد الزائد في دواره يعني في بلاصه سيغما كنديروا هاد الزائد هكا اف اي اولا كنوطيوها بحال هكا عاوتاني واخا هذه يمكن كاينه غادي نديروها في نقدروا نابليكيوها الا كانت كاينه شي اكزرسيس هنا ملي كنشوف واحد الورق خلينا عاطينا استاذ شي حاجه في القسم انا نوريكم هذه باش تفهموها هو هاد ليكزرسيس هو ديال اكس ايكاغ هذا واخا هذا هو السوم ديريكت ولا ماشي سوم ديريكت كيفاش نعرفوا واش سوم ديريكت ولا ماشي سوم ديريكت قلنا باش نبينوا ان سوم ديريكت يعني الا درنا لي زيليمون ديال هذا زائد لي زيليمون ديال هذا لونسوم زائد لي زيليمون ديال هذا لونسوم كيساويو زيرو يعني خص لي زيليمون كاملين يكونوا كيساويو زيرو يعني كيفاش كنقصد زعما اكس و ايغريك و زد كلهم خصهم يكونوا كيساويو زيرو ياك ولكن كاين واحد دابا اف لي زيليمون ديالو كيتكتبوا على شكل هاد اف هذا اللي كنهضر عليه كيتكتبوا على شكل زيرو ايغريك زد ولا زيليمون ديال جي كيتكتبوا على شكل ثاني اكس زيرو زد واخا واش زعما الا قلنا لي زيليمون ديال اف زائد لي زيليمون ديال جي ايغال زيرو واش زعما ضروري ان لي زيليمون ضروري ان هاد سميتو يكون 0 0 0 ولا والجي يكون 0 0 0 لا علاش لا درتي لي زيليمون ديال اف زائد لي زيليمون ديال جي شنو غادي يعطيوك اكس ايغريك زد ياك لا خديتي مثلا لي زيليمون ديال اف خص ضروري اكس يكون كيساوي 0 و ايغريك مثلا خذها كتساوي 0 حتى هي وزيد خذها كتساوي 1 واخا وبالنسبه للجي خذ اكس كتساوي 0 ماشي مشكل ايغريك كتساوي 0 وزيد خذها كتساوي ناقص 1 الا جمعتيهم مع بعضياتهم شنو يعطيوك 0 0 0 يعطيوك داك 0 او ولكن واش هاد ليليمون اللي خدينا حنا واش حتى هما كيساويو 0 0 0 لا حقاش خدينا او كتساوي 0 0 ناقص 1 مع بعضياتهم يعني بهذا المعنى ولكن هما ما كيساويوش يعني ماشي بجوجهم كيساويو 3 ضروات داكشي بس سي با اون سوم ديريكت واخا هادشي اللي بغيت من هذا حقاش هنا شنو قالوا هنا شنو قالوا لا كانت U1 plus U2 plus ما عرفت شحال حقاش عندنا F
F1 plus F2 حنا خدينا في لو كا ديالنا ليكزامبل اللي قلت لكم خدينا غير F fois G واخا خص U1 U plus V مثلا U appartenant à F ou V مثلا appartenant à G ياك U1 plus U plus V égale 0 ياك شنو قال لك باش نقولوا سون ديريكت خص تكون U égale هذاك V égale 0 واش هادو واش ils sont égaux ils ne sont pas égaux ou ils n'égale pas 0 ولكن ها في البداية ils ne sont pas égaux U n'égale pas V علاش حقاش باش يكونوا égaux خاص X تكون كتساوي Y تكون كتساوي Z حنا F خدينا في Z ديالها واحد و G خدينا في Z ديالها ناقص واحد donc ils ne sont pas égaux donc c'est pas une somme directe مفهوم غير داك ليكزامبل اللي رجعت ليه من بعد في الاخرى مزروبه باش نبين لكم زعما شنو معنى somme directe. Oui, puisque la différence de 0 alors la somme n'est pas directe. أشرف ولي كي كومونتي مسكين اخرين واش مفهومه لا somme directe. Oui. أشرف فين وصل؟ خلينا نتسناو البرات تخرج زعما بالوصف قال لك غادي يقيد شكون كيحضر. اوكي نقولي خاصك تصيفط ميساج سهل. انت صاحبي حاسس اني زعما قلت انت تدخل شي شويه وكون كذا شويه فرشتي الله يبقى فيها المهم فيها 10 يمكن ولا 11 ماشي مشكل معاكم. كيبان لكم الديابو ديالي خاص لقيت لا كونيكسيون تفيلا في التليفون واش كيبان لكم الديابو ديالي؟ Oui, تيبان. Ça. Les sous-espaces vectoriels sont en somme directe si et seulement si, quel que soit U, il existe, quel que soit U appartenant à la somme, il existe un U1, U2 jusqu'à UN appartenant à F1, F2, tel que U égale à U1 plus U2 plus U3 plus voilà. Les sous-espaces vectoriels sont en somme directe. Donc, c'est ce qu'on dit, les sous-espaces vectoriels sont en somme directe. Là, quand c'est هاد القضية هادي مع العلم أن هنا قبل كنا خدينا 0 E هنا quel que soit U appartenant à هاد لا somme نقدروا ناخذوا مثلا ناخذوا مثلا 1 1 1 مثلا هاد U أولا ناخذوا فيها